في فضائل الصحابة للإمام أحمد بن حنبل، حققه وخرج أحاديثه وصي الله بن محمد عباس دار ابن الجوزي، وهذا ذكرناه أيضا في المصادر، هذا الكتاب ذكرناه في المصادر السابقة. الجزء الثاني من الكتاب صفحة 747 من الكتاب، رقم الحديث 1032. الرواية قال رسول الله: إني تارك فيكم خليفتين، كتاب الله حبل ممدود ما بين السماء، إلى أن قال: وإنهما لن يتفرقا حتى يرد علي الحوض. انظروا ماذا يقول في الحاشية، يقول: إسناده حسن لغيره، أيضا يقبل